خرجوا ما عليها تحتي. صورنا اخطر scène في حياتي، خطوة غلطه bye bye بوحميد. ايه ودي اسمعني. نجربوا في الخطر باش نطلع فوق هذيك. بالرغم فما AI، اما حبينا نصوروها réel. الفيلم سبايدر مان باش نوريكم منه 15 ثانيه. اول لقطة بدينا بها ال backflip. حبينا ال parc يفرغ، اما صاحبي قال لي فما طفله مزيانه تتفرج فيه. من الحشمة في كل لعبه عملت backflip. اخترنا حنا باع ال parc خاطر متوفر فيه كل شيء لل scène حاب نصوره، وبزهري نلقى عندهم كراهب جدد يعطيو منظر مزيان في l'image، وزيد نلقى عندهم محبة كبيرة من عند العباد، وهما اكا هو في تونس عندهم اللعبة هذه. كل لعبة تدرع لك خواطرك. بعد ما أعضائي تريبت جاء وقت ال scène، وبديت نقنع في روحي اللي أنا عبد باهي ومانيش عامل الشر، وخرجت ال scène اللي حاجتي بها حاجة ترعب.